تحيا الجزائر، هذه حاجة الاولى. السباق واش نقول لك، حنا ال niveau تاعنا شغل الحمد لله رانا كل عام يزيد يطلع. حنا les T54، كاين فئة اللي جات معنا 52، 51، تسمى كل handicap عنده la maladie تاعو. نديرو résultat à mon âge 53 ans مازالني athlète والحمد لله يا ربي، parce que ça passe là، il faut aimer la chose اللي راك دير فيها.